مالا في السهريه سي طاهر ما عطاك حتى شيء عاد. لا لا، شيء قليل يعني، هاوكا كويس ولا اثنين بوزه، صحين مقروض باللوز ولا سمسة بالبوفريوه، وقيمتين ولا ثلاثة باش نداوم في السهريه. وانا ما نحبش برشا الحلو، ما نحط كان طابعين سكر في كل قهوة، وساعة ساعة نحرش بصحين بناضج ولا طريف خبز فاكهة. وقت السحور تتسحر زاد عم طاهر. شنو يا عم طاهر؟ انا مانيش عمك، تصغر في روحك، انت نجي في عمر عزيزي. اي نعم نتسحر حاجة خفيفة، اش قيله مسفوف بالتمر ولا بالزبيب ولا محلبيه وكعيبه غله وفيم ياغورت. هذا سي طاهر الشيء الخفيف اللي متعود ناكله في رمضان. وكيف ما قلت لك انا مانيش وكال، ناكل بعينيا اما فمي ما يذوق طعام. ايه بارك الله عليك يا سي طاهر، ماكلتك خفيفة برشا برشا. تقول.